السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير على خير. ما خصكم تاخير. في هذا الفيديو هذا بغيت غير نناقش معكم واحد الموضوع اللي ماشي هو هذاك وطرا في الماتش ديال فرنسا والمغرب البارح. تقدروا نتوما تصحوا لي بزاف ديال المعلومات ونقدر حتى انا نعطيكم بزاف ديال النويطات وانا وانتوما غنناقشوا مع بعضياتنا ونخرجوا بشي حاجه اللي ماشي هي هذيك. اول حاجه الماتش ديال المغرب البارح ما كانش عاجبني بزاف. الدراري ملي دخلوا التيران ما كانوش عاجبيني، ماشي دوك الدراري اللي ديما كنت كنشوفهم في الميتات الاخرين. بونو الحارس المتالق واللي ديما تيضحك، البارح ما شفناش الضحكه ديالو نهائيا، داخل كاعي. علاش ما عرفناش؟ الدراري حتى هما داخلين كاعيين، علاش ما عرفناش؟ المدرب وليد الركراكي حتى هو كاعي، علاش ما عرفناش؟ وبعد ما درت في التيك توك والفيسبوك لقيت بزاف ديال الناس يقولوا انه المنتخب وليد الركراكي باعوا الماتش، وكان في اخبارهم انه الماتش تباع، داكشي علاش خرجوا كاعيين وما عجبهمش الحال. من الامور اللي انتبهوا لها بزاف ديال الناس، امير قطر ما حضرش المباراه بين فرنسا والمغرب واللي هي اهم مباراه في تاريخ العرب، مع انه ديما كنحضر في المباريات الاخرى. علاش ما حضرش؟ الله اعلم، ولا كنتوا عارفين قولوا لنا في التعليقات. هادشي كامل اللي قلت خليوه في بلاصه، اجيو نهضروا على الحاجه المهمه اللي وقعات في المباراه ديال فرنسا والمغرب واللي كان سببها الحكم ديال الارجنتين. خبير ديال التحكيم في قنوات بين سبورت عرض جوج ديال اللقطات اللي كان لازم على الحكم يدخل فيهم ولكن ما تدخلش فيهم. اول لقطه واللي كانت باينه بزاف وخلات العالم كامل يهضر عليها من مدربين ومن لاعبين، اللقطه ديال بوفال. نشوف الحاله الاولى ونشوف القرار اللي اتخذه الحكم في هذه الحاله. نشوف مع بعض الحكم بيحتسب ركله حره ضد الفريق المغربي وينذر اللاعب المغربي. ما هو الخطأ الذي ارتكبه اللاعب المغربي؟ قدمه على الأرض، قدمه على الأرض. نكمل، قدمه على الأرض. من الذي ذهب إليه؟ المدافع. المدافع هو الذي ذهب إليه، المدافع هو الذي ارتكب المخالفة. إذن هذه مخالفة على مدافع داخل منطقة جزاؤه، لم تحتسب ركلة جزاء بهذا الوضوح، لم تحتسب ركلة جزاء ولكن احتسبت مخالفة على المهاجم. ارتكب المخالفة بساقه بالجزء الأعلى من الساق. من الذي ارتكب المخالفة بوضوح؟ ركلة جزاء لم تحتسب للمغرب. بزاف ديال القنوات الرياضيه وبزاف ديال المحللين وبزاف ديال اللاعبين السابقين هضروا على التحكيم ديال الحكم وعلاش ما عطاش ضربه جزاء للمنتخب المغربي. صراحه اللقطه الاولى ديال بوفال كانت ضربه جزاء وكانت غتغير بزاف في النفسيه ديال اللعابه المغاربه، ولكن مع ذلك مع الاسف الشديد ما خداوهاش. يقدر كما قالوا شي وحدين الماتش ديجا مبيوع. صراحه ما نقدرش نقول لكم كان مبيوع ولا ما كانش مبيوع، كيبقى العلم عند الله. ولكن اللي انا كنتيقن منه وعارفه انه كاس العالم يستحيل دي دوله عربيه كما بغات تكون نوعها من سابع المستحيلات، لانه اصلا كاس العالم الاخوان دار لاوروبا، وكاينين حوايج اخرين سياسيه في كره القدم اللي حنا ما عارفينهمش. كاين اللي كيقولوا الله اعلم انه كل المغاربه ربحوا فرنسا البارح كانت غادي تشبك في اوروبا، لدرجه ان اوروبا تقدر تتعامل مع المغاربه اللي ساكنين تما بطريقه اخرى وتضرهم في المعيشه ولا حياتهم تما. هذا كلام ديال بزاف ديال الناس، يقدر يكون صحيح ويقدر ما يكونش صحيح. علينا الاخوان زوين اننا نحلموا ولكن ماشي مع النصارى. والحاجه المهمه اللي خصكم تعرفوها انه اتحاد العرب في هزيمه الدول الاوروبيه. ما عرفتش صراحه واش غتتفقوا معايا في هذا الشيء ولا لا. كاين بزاف ديال الامور طرات في المباراه ديال فرنسا والمغرب، تقدروا حتى نتوما تقولوا لنا في التعليقات، لانه الكلام كثير بزاف وما حبيتش اني نطرق لاي حاجه باش ما ندخلوش نهضروا في الخاوي. كما قلنا لكم كاس العالم اوروبي اكثر ما انه عربي، وغيتبعوا الميتشان بغيتوا ولا كرهتوا، سياسيا دوليا ديمقراطيا حريا تعبيريا، قولوها كما بغيتوا الدراري. نشوفكم على خير، دمتم في رعايه الله، السلام عليكم.